Hi. GIF أو GIF هي اختصار ل Graphics Interchange Format، وهي كناية عن صور مدموجة بملف واحد على شكل صورة متحركة. ومع أنه كتار تعرفوا عليها مؤخراً، إلا أنه ال GIF عمرها أكثر من 38 سنة، كونها انطلقت بأيار 1987. تستعمل ال GIF اليوم على مواقع التواصل الاجتماعي، خاصة تويتر، فيسبوك، وعلى واتساب كمان، للتعبير بشكل مضحك عن المواقف، وعم بيزيد استعمالها بشكل كبير مع تقدم الوقت. تعتبر ال GIF من الوسائل المستخدمة بالاعتراض والاحتجاج على شبكة الإنترنت بسبب تأثيرها السريع وسهولة مشاركتها. وإذا كانت الصور بتعادل كلمة، فال1000 GIF يلي بتحتوي على 60 صورة كمعدل عام بتعادل 60,000 كلمة. مين قال إنه الإنترنت بيشهد يومياً مشاركة أكثر من 7 مليار GIF؟ أنا قال. بشوفكم بكرة.